شايفين دي سرايرهم. ها تخيل الناس خاتيننا في البدروم التحت ده، تخيل معاي ناس خاتيننا في البدروم التحت ده، تخيل معاي دول خاتين هنا في حتة زي دي كده. ها كمية من الناس لقيناهم موجودين هنا، مواطنين مساكين ابرياء ما عندهم اي ذنب. تخيل معاي قاعدين جوا حفره زي دي كده. لكن الحمد لله نوريكم محلهم يا جماعة، ده محلهم شايفينه؟ شايفين؟ يعني زول يوسخ قبله، شايفين؟ يوسخ قبله، دي كلها وساخة حقتهم يا جماعة، وساخة يوسخوا قبلهم ويبولوا قبلهم، محل ريحته يعني ما بتتقابل، محل ريحته ما بتتقابل يا جماعة. نحمد الله، نحمد الله خرجناهم كلهم، وهسه حاليا بدينا لهم درمان الحمد لله بنعم بالصحة والعافية. فضل دعوة الناس دي ربنا خارجهم. ده محل بياكلوا بيشربوا هنا. دي كان عدتهم ودي حلتهم. ايوه ده حياتهم في ما بياكلوا هنا. ده محل بياكلوا هنا. ده اخونا ود العجب يا جماعة. اخونا ود العجب ده له الفضل الكبير في الكدر، له الفضل الكبير، الفضل المعلى في تحرير هذه المنطقة. تعبتنا تعب شديد المحلات دي. تراكم شايفين، شايفين الخراب يا جماعة؟ شايفين؟ ما بعده خراب. ده الخراب ده خراب ما بعده خراب. دي برضه تخيل الناس دي بقى اكلهم اللي بقى اكلهم جروا خلوه، ده عصيدتهم. ده عصيدتهم. شايفين دي مويتهم، دي ملاحهم، ده حياتهم. ده الملاح حقهم. ما قالوا بيجروا، ما قلتوا بتقعدوا، ما قلتوا نحن ديل خلاص ذات نحن دول زينا ما في. بياكلوا فيها تعييناتهم. قنقر وشنو شعراتكم اللي بتقولي فيها دي؟ برا قنقر برا جنقر معاكم هنا.